الله يسعد لي اياكم اخواتي. اليوم بدنا نعمل مع بعض شغلة تكون منيحة كتير للصدر وللسعلة، يعني لا طبخ ولا حلو، ولأنه أنا استفدت عليها كتير أنا وولادي بهالشتوية وبهالقريب، الله لا يضر حدا إن شاء الله. بدنا 3 مكونات: زيت زيتون وطحينة وعسل. المهم اخواتي بدنا ملعقة مليانة زيت زيتون، وملعقة مليانة طحينة، وملعقة مليانة عسل، وهي هي 3 مكونات مثل ما أنتم شايفين. أنا أخذتها من جارتي العفرينية والله يكتر خيرها، واستفدنا عليها كتير الحمد لله. وهيك نخلطهم مع بعض، والصبح وظهر ومساء الواحد ياخد ملعقة من هي المكون، بس ملعقة الصغيرة الوسط، مو الملعقة الكبيرة. وبتمنى تجربوها وتحكوا لي إنه استفدتوا عليها ولا لا، لأنه أنا استفدت كتير عليها وهي منيحة كتير للصدر. الله يسعدكم والله يبعد المرض عنا وعنكم وعن الجميع إن شاء الله.